علامة منع التجاوز واش كتخص السيارات؟ نعم، الجواب واحد. لا، الجواب زوج. الشاحنات؟ نعم، الجواب ثلاثة. لا، الجواب أربعة. هنايا عندنا هاد العلامة راه كتمنع التجاوز، وحنايا إلا لقينا علامة المنع اللي كتمنع التجاوز، يعني فيها جوج سيارات، راه كتمنع التجاوز على جميع العربات اللي عندهم أربعة العجلات. ودابا واش هاد العلامة المنع ديال التجاوز كتخص السيارات؟ غنديرو نعم، وحتى الشاحنات نعم، وحتى الحافلات، الجرار، يعني كاع العربات اللي عندها أربعة العجلات راه ممنوع التجاوز إلا شفت هاد العلامة. هادي ماشي كتمنع التجاوز غير على السيارات، راه بزاف كيسحاب لهم غير السيارة هي اللي ممنوع نتجاوزها صافي، يعني الشاحنة ولا حافلة نقدر نتجاوزها، راه لا، هادي كتمنع جميع العربات اللي عندها أربعة العجلات. الجواب الصحيح واحد وثلاثة.